مافيا. ولك نشك زبل يا خيالي يا الزبل. رسالتنا أهالي بيتا لن نكل أو نمل خلال هذه الأيام، لو كانت هذه الأيام تمتد إلى سنوات. رسالتنا واضحة حتى إزالة الجرفانات الموجودة على قمة جبل صبيح، وحتى يعم الأمن والسلام في كل أرجاء المحيطة لبلدة بيتا. يلا هاي هاي اللي عند برجع. روح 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 رجع.